السلام عليكم. عليكم السلام. سي ادم، اليوم عندكم افتتاح ديال اييه. المشروع. عندنا افتتاح ديال المشروع ديال استراحة الربيع، قريبه من ال village ديال الخيطه، شي 300 متر و 400 متر بحال هكا، على اليمين جاي من حد السوالم غتلقانا على اليسار، غتشوف لهاد الجهة غتلقاه. كاين الحيمات زوينين، كاين البلدي الغلم، كلشي كاين تبارك الله، ثمن زوين ديال العائله. عندكم الكبده، الكفتة. كلشي كاين، ها الكبيده زوينه، كلشي كاين، راه شوية كاينه. مرحبا بالجميع. الثمن شحال دايرين الثمنات؟ ثمن زوين ديال الدراوش 90 درهم، الحمد البقري الغلمي 90 درهم، كلشي بلدي. يعني ثمن واحد. سلعه ديال البلاد، حاجة زوينه. الكبده كاين، القاطنه، كلشي كاين، اللي جا مرحبا به. يعني الزبون اللي غيجي يتقدى يلقى كلشي متوفر. راه يلقى كلشي متوفر، كلشي كاين. ياه، كلشي بلدي. حنا كنخدموا سلعه بلديه. كاين، مرحبا بالجميع، اللي جا مرحبا به، كلشي مشي فرح. سي ادم، بالنسبة يا للكفته شحال دايرين؟ الكفتة دايرة لها 100 درهم، ال côtelette 100 درهم، هذاك بلدي، وكاين الكبده 130 درهم. كبده عقد 130. اللي بغى كبده بعدا؟ 150 درهم. 150 درهم. اه. اللي بغى قلب. بلديه. اللي بغى قلب. كلشي كاين، اللي بغى شي حاجة ياخذها، ماشي مشكل عند ادم، ماشي مشكل. مرحبا. اللي بغى التقاليه ولا اللحم الراس وكل شيء تا هو موفر. السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله سيدي. اش من نوع ديال الطواجن اللي عندكم؟ عندنا خويا بالبقري، كاين بطاطا وخيز زوج لبانه، كاين البصله والزبيب، وكاين بالبطاطا وخيزو والقرعه، وعندنا شوية ان شاء الله الكفتة وطيبات. الاثمنه اش دايرة الاثمنه؟ والاثمنه؟ ثمن مناسب. ثمن مناسب، ثمن كاين 30 درهم، كاين 40 درهم، كاين 50، كاين 60، على حسب طاجين. هي حسب طاجين، حسب طاجين. ان شاء الله كنرحبوا ان شاء الله بالزبناء ديالنا عند سعيدي مول الطواجن، استراحة الربيع، ومرحبا والف مرحبا، اللي جا مرحبا به. زعما غتصايب معاه. اللي جا نتصايبوا معاه مرحبا، اللي عنده فلوس ياكل، اللي ما عندوش ياكل. كلشي. كلشي ان شاء الله. وعندك يجي عندك شي واحد؟ لا، مرحبا والف مرحبا. شنو هو نوع المأكولات اللي كتقدموا؟ كاين عندنا خويا الطاجين ولا les demandes على الكفتة وال côtelette، كاين عندنا اتاي، كاين الموناضه، كاين الماء، كاين كل شيء، المرافق ان شاء الله كل شيء اصلا كاين، فين يلعبوا الدراري. مرحبا والف مرحبا الشيء اللي وكاين ان شاء الله. عندنا حتى الفراني ان شاء الله، بالخبز البلدي ان شاء الله، يطيب بالعود ان شاء الله، حتى فرنون ان شاء الله، اقرب وقت ان شاء الله فيها الله، فران تفرنون غنطيبوا به خبز بلدي ان شاء الله بالعود ان شاء الله، بحول الله اقرب وقت. الخبز هذا كيسولوا عليه، ان شاء الله غادي نوجدوا ليه ان شاء الله. الى حنا البداية ان شاء الله هذه.